السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بصحه جيده. المهم مرحبا بكم معايا اليوم في هذا الفيديو. بغيت نشارك معكم طريقه تحضير الحامض مصير. كلشي كيعرف يصايبو، غير انا قلت علاش لما نشارك معكم الطريقه ديالي. خليكم معايا حتى نشوفوا المراحل ما تشوفين. كما كتعرفوا البنات، ما كايناش شي مرأة مغربيه كيختار حامض مصير في الدار. حامض مصير في الدار مهم بصراحه. انا بالنسبه ليا ما كيخطانيش، غير كتسالي ليا كنعاود نرقد. وكما قلت لكم راه هذا الموسم يعني تبارك الله موجود الحامض، يلا داخل دابا موجود السوق تبارك الله ورخيص. مالف كيكون غالي، لا الحمد لله يعني بثمن مناسب 4 دراهم تبارك الله. وكاين بعد نوبات كيكون قل، وحامض هو نيت يعني ماشي شي حامض اللي كاين بعد نوبات كيكون الحامض يا بسم الله. المهم غنحتاجو هنايا، انا عندي هنا كيلو ديال الحامض. شفتو من قبل غسلته بالماء والخل، ضروري مع الوباء. راكم عارفين اي حاجه جبتوها ضروري خصها تغسل. المهم وغادي نحتاجو قرعه ديال الزاج تكون كتسد مزيان على حساب ما تدخلش الهواء. وغادي نحتاجو الملحه، شويه الزيت. المهم غادي نحيدو لهاد النباته اللي كتكون هنايا ضروري. غادي نقسموها هكا على 4، ولكن ما نفرقوهاش، فهمت؟ نخليوها لاصقه بهذه الطريقه كما كتشوفوا. لحقاش من قبل غادي ندخلو نديرو فيها الحامض، داكشي علاش. المهم البنات انا هنايا درت غير هادو 5، لحقاش القرعه عندي صغيره باقا، خصني نشري شي قرعه كبيره باش ندير في هادو اللي بقاو ليا. ما كاينلاش نقطعهم ونخليهم بحال هكا يضيعوا، يعني غنكتفي غير بهاد 5. نشوف واش لا قدوني في القرعه، ما لا بقات شايطه لي شي حاجه نحاول نزيد. غادي نكتفي بهادو اللي كما قلت لكم. غادي نجيبو الملحه. المهم هذه راه اسهل طريقه في ترقيد الحامض، كانوا يديروها جدودنا كيديروها كلشي. انا من عقلت على راسي وما يعني والدينا وداكشي هما كيستعملوا هاد الطريقه. كاين بزاف ديال الطرق كما قلت لكم من قبل، يعني كاين اللي كيسلقوا في الماء، كاين اللي كيسلقوا في الماء وهذا كيعاود عاوتاني يرقدوا، كاين اللي بزاف كاين اللي غير يدير عليه الماء طايب ويخليه بحال هكا يبات ليله كامله، والغد عاد يدير ليه الملحه ويديرو بزاف ديال الطرق. المهم انا ديال الطريقه المعتمده عندي.
كما قلت لكم اسهل ما يكون. تحاولوا تعمروا الحامضه مزيان بالملحه، متخافوش قد ما عمرتوها مزيان قد ما كطيب. تحاولوا تسدوها بحال هكا لهذا الشكل، وغادا ندوز نعمر الاخرى. كما كتعرفوا هذا هو الموسم ديال الحامض، موجود تبارك الله في السوق ورخيص. انا نيت كنت في السوق لقيته رخيص اصلا، هو سالا ليا داكشي علاش قلت هذه هي الفرصه باش نشاركوا مع المتتبعين ديالي، نشارك معاهم اي حاجه كنديرها كنبغي نشاركها معكم، علاش لا. كما قلت لكم هنا انا ماشي كنعلمكم، راه انا مازال كنتعلم، يلاه مبتدئه، غير اي حاجه كنبغي نديرها نشاركها معكم. كما قلت لكم انا غنكمل غير الكميه اللي عندي على حساب القرعه، ما كافيانيش داكشي علاش القرعه راه غسلتها من قبل، ضروري تكون معقمه مزيان وما يكونش فيها الماء على حساب باش ما يخسرش لكم الحامض ويبقى يعني مده طويله. وغادا نحاول ندخل هذا الحامض ندخله في القرعه ديال الزاج، وتحاولوا تبركوا عليه مزيان قد ما كان بحال هكا مزاحم في القرعه قد ما كيطيب مزيان. ناخذ نشوف واش غتكفيني ولا لا، حالش القرعه صغيره بزاف داكشي علاش. المهم انا حاولت ندخلها نديرهم كاملين ب5 بزاز بصعوبه مع القرعه صغيره داكشي علاش. المهم غادا نضيف شويه الزيت راه مهمه لحقاش كتسد النفس. بالنسبه لي انا عندي هنا القرعه ما كتسدش مزيان، يعني ضروري من الزيت من الفوق باش ما كيخليش داك الهواء يدخل. بسم الله. المهم انا ردت حسب شي معالقه وصافي ما تكتروش. كما كتشوفوا البنات صافي انا سديتها، وغادي نديرها في شي بلاكار اللي ما يدخلش ليه الاشعه ديال الضوء، نخليها لمده 15 يوم صافي. وغادي نقلبها وان شاء الله نلقاها صافي طابت ونبدا نطيب بها. المهم الا عجبتكم الطريقه ما تنساوش تابوناو في القناه وتخليو لي شي تعليق يكون زوين باش تزيدوا تحفزوني، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. ونبغي نشكر اي واحد خلى لي شي كلمه زوينه بحقي، كنفرح بزاف. ولا بانت لكم شي ملاحظه علاش لا نتقبلها بكل فرح. والى الفيديو الجاي ان شاء الله.